السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتي أنا وأخي أنس، وسنقرأ لكم اليوم قصة فطنة الطباخ، وهذه هي. والآن دعونا نبدأ. يحكى أن قاضيا مشهورا بنزاهته وإنصافه وكرمه لجأت إليه قبيلتان متنازعتان لحل خلاف بينهما، وبعد أن انفض مجلس الحكم دعا القاضي وجهاء القبيلتين إلى بيته ليكرمهم. أقام القاضي وليمة كبيرة لضيوفه، وبينما كان أحد الطباخين يحمل الحساء والأرز تعثر فانسكب بعضه على ثياب القاضي دون قصد منه. غضب القاضي فبادره الطباخ بسكب باقي الحساء على ثيابه متعمدا. استاء الضيوف وخرج الطباخ متبكا خائفا. غادر الضيوف المجلس فأرسل القاضي في طلب الطباخ وصاح به: ويحك، ماذا فعلت؟ رد الطباخ: يا سيدي، تعثرت فانسكب الحساء على ثيابك دون قصد مني، ورأيت ملامح الغضب على وجهك، فسكبت باقي الحساء حتى لا يشكك الضيوف في حكمك. إن تسرعت وحكمت علي. أعجب القاضي بذكاء الطباخ وفطنته، وشكره على حبه وإخلاصه له، وأجزل له العطاء، وعينه رئيسا للطباخين. ثم قال له: حقا علينا ألا نتسرع في إصدار الأحكام، فما أجمل الحلم حين الغضب. انتهت القصة. أراكم مرة أخرى، مع السلامة.